السلام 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 بسم الله. دقيقة. سلام. Salut, ça va? لا بس الحمد لله، أنا أعتذر على المشكل التقني ديما. ماشي مشكلة ماشي مشكلة. سكو جو مي سوي دي حتى أنا ماشي مزيان. لا بس الحمد لله كلشي لاباس. الحمد لله الحمد لله. كي دايركم؟ يا في أكادير. وي في أكادير. كي غادي العمل؟ ما كنسمعكش مزيان. بلاتي. كتسمع دابا؟ وي فازي شنو قلتي؟ قلت لك كي داير العمل؟ صافا الحمد لله تخي بيان الحمد لله. صافا ساليتني مع السبعة دونك لو طون دو فيغ مي بتيت كورس وجدت مع الثمانية ولكن نتوما ما عيطتو كاع حتى الثمانية وثلث. المشاكل التقنية ديما. با كغاف الله يعطينا في بغض. لا نبداو نديرو واحد لانتروداكسيون الا باش واحد يسبونسورينا ولا شي لعيبة، ما كاينش مشكل حنا. ماشي مشكل يا با دو سوسي. نتسنى واحد شوية ونبدا. ها يا با دو سوسي ماشي مشكلة. دقيقة. ما عرفتش نحبسو الكومونتير باش نبداو ولا؟ Ce que tu veux. آه، بحال لا ما كاين اللي تيتلفوا على كومونتير، تيكون تيعاود وتيبان ليه شي كومونتير وتيبقى يجي. بحال ما غنشوفش لي كومونتير حتى نساليو ان شاء الله. إن شاء الله. Tu peux l'activer ou le réactiver après et tu peux le désactiver ou le réactiver après. اه Oui, سي بوسيبل. tu veux. Comme ça نيت question ما يطلعوش من فوق وما نشوفوهمش après. سا مارش. والله راه حيدهم. Ça fait très bien. J'ai l'impression que là آه، Instagram ياك وقيلا غير شحال هاجي ما درتيش. انا ولفتوها اليوم. بحال هكا ما كانش مقسوم كان حنا المهم laisse tomber ça fait je découvre. تشري شي نهار، تشري Le شي، dernier تكوني تشري شي le dernier شي ريصه. درتو le 8 mars le 8 mars. المهم اما le 8 اما le 9 un truc المهم c'était en ولا ولا ردهم، حيت دي فوا تنكونوا تقطعنا وما تيكونش في راسنا واش تقطعنا حتى تيقولوها. من الاحسن اجي تفدا. صافي اوكي. لا قد تقدري تبداي تشري لايف بحال هكا، تكون انت قاعد تشري سايب ولا وتشري لايف. نعم. قلت لك تقدري تكوني انت قاعد تشري سايب ولا اه وتشريها لايف. تكوني هما لا خويا ديجا الخدمه كاينه كثيره نزيد اللايف حتى هو. علاش كيفاش خلينا بس مع الستوري ولي بوبليكاسيون من بعد نديرو اللايف صافي. ان شاء الله. نقدروا نبداو دابا. صافي سافا. الوغ، اول حاجه تنشكروا لاله خديجه على الوقت ديالها. يا با دو آه، بزاف. وكي ديما تنهضروا على المشاكل التقنيه. الوغ كيف ما عرفتوا معنا انه ماش معنا اودينس ديال دو اوت تاعي اليوم. الوغ ثينك وان وان توكس تنجيبوا دي زانفيتي اللي دوزوا واحد ليكسبيريونس اللي في شكل، والهدف هو انهم يشاركوا معنا ديك ليكسبيريونس ديالهم سو لي تخوا زاكس اللي هما جروث انتربرونور شيب امباكت. يعني ما تنهضروش على لاكتيفيتي اونتربرونوريال ديال لا خديجه، مي تنهضروا حتى على المسار الدراسي ديالها، مثلا على كيفاش هي عرفت انه بغات دير هادشي حتى دير، والامباكت اللي تحاول دير بهادشي اللي تدير. والى هنا بغيت نقدم لاله خديجه، ولكن اللي تنعرف عليك حاليا هو انه قريتي في لو ان سي جي اكادير وي و سيرتي داوت. هادشي عرفت، ما كرهتش انك تقدم هذا. داكوغ بيان سور. الوغ انا خديت الباك ديالي في en sciences économiques. Après درت 2 ans تاع لي كلاس بريبا
ومن بعد دخلت لو ان سي جي ديال اكادير. دونك درت خديت مون ماستر اون كوميرس انترناسيونال. وجوست ابري جاتني واحد لا بيريود فين خصني نرتاح باسكو جوست ابري لي كلاس بريبا مشيت نيشان دخلت لو ان سي جي، ما كانش عندي الوقت فين فريمون نعطي الراحه لراسي ساشون كو لي بريبا راه كلشي عارفهم بلا راه كدوز عليك تماره واحد 2 زون باش ابري كتحاول ترتاح ولكن ما كترتاحش. دونك ارتحيت كيلكو موا واحد 3 موا تقريبا صافي. ابري انا عرفت راسي ماشي ديال السالاريا، عرفت راسي جو نو سوي با فيت بور لو سالاريا، ما غنقبلش حتى شي حاجه في لو سالاريا، انا كنهضر على راسي. دونك قلت علاش ما نديرش ان بروجي ديالي. نعم. كيفاش عرفتيها زعما؟ واش جربتي؟ كان عندك واحد شوف جي يو با مال دونتروتيان انا من لي ستاج ديالي، من لي ستاج اللي ديت من الباك وانت غادي، وانا كنقول علاش انا ما تندخلش لذاك القالب ديال لي زونتربريز. ملي كندخل كنحس براسي بحال انا بحال اكسكلو، ما كندخلش في داك لو موند ديال لو سالاريا، ما كنبقى غير كنحس براسي برانيه، كنحس براسي دونك حتى كانت واحد التجربه ايتو. كاينين شي حوايج اللي كنشوفهم لي ريلاسيون اونتر لي كولابوراتور اونتر الباترون ديالهم وديك لا هيرارشي ما كتفهمش ليا. دونك كنقول امبوسيبل انا ندخل لهذا العالم هذا. دونك من تما وبقيت كنعطي الفرصه راسي وكنقول لا بيتيتر كو غير غلطه، غير هاد لونتربريز كنمشي لون اونتربريز اخرى بوغ ان ستاج في البريبا مي كنقول سي با مون تروك، هادشي ما مديرش ليا. دونك ولا حتى جربتي؟ نعم. ماشي دونك حتى جربتي؟ حيت دابا كاينه واحد الترند ديال كلشي عاجبو انه يكتب اونتربرونور في البيو. انا انت حتى جربتي؟ جربت في لا بيريود ديال لي ستاج، في لا بيريود ديال القرايه ديالي ماشي ابري. جربت واو سكو سي باش نعرف راسي اش كنبغي واش ما كنبغيش بوغ مون اورينتاسيون اوسي. تما فين عرفت بلي انا امبوسيبل ندير اون سبيسياليتي en relation مع la comptabilité, la finance, داكشي ça ne me dit absolument rien. الارقام وداكشي سي alors là j'étais bonne في هذوك لي ماتيير، كنت excellente في la comptabilité، ولكن سي با ان تروك كي مباسيون اللي كنقراو تيعجبني اللي كنخدم عليه وتيعجبني نو. دونك تما عرفت بلي غنمشي لتو سكي ماركتينغ كوميرس. Après, j'ai eu une expérience professionnelle, c'était un stage dans le nouveau port d'Agadir. C'était, je pense, la 4e année de l'ONCG. C'était juste pour le... غير حيت بغيت ندير ان ستاج ماشي حيت كان مفروض عليا هذاك ابار. دونك فاش درت لو ستاج في مرسى ماروك تماك عاوتاني عرفت بلي انا سكو جيم لو بلوس سي tout ce qui est en rapport avec le commerce international, l'export, l'import, la douane, c'est un truc que j'aimais comme ma matière et comme discipline. Donc après ma خديت mon diplôme, باش نرجعوا le point essentiel. Après ma خديت mon diplôme, عرفت راسي بلي je ne suis pas faite pour le salariat. Donc اشنو درت؟ ارتحيت و en même temps فكرت قلت اوكي دابا انا ارتحيت اشنو غادي ندير؟ علاش ما نلونسيش مون بروبر بيزنس؟ مي راه ما كتجيش وكتلونسي البيزنس ديالك، خصك تعرف بعدا اشنو كتبغي. واحد السؤال، المهم اسمح لي انا بقيت نقطعك. ديك فتره الراحه اللي خديتي شحال كانت المده ديالها؟ قلت لك 3 موا تقريبا 3 موا. ولي بارون كي كانوا مع نعم. لي بارون انا معي والديك زعما؟ جو مي سوي ماريي في لا 5e طالعه لا 5e اني ديالي، دونك انا عايشه مع راجلي. فوالا واحد الحل اللي بغى حل اللي بغى حل ان والديه ما يهضروش معاه. لا ماشي ديما هو الحل نو، غير الحمد لله انا طحت في لا بيرسون اللي elle comprend parfaitement. واصلا انا جو تروف اي لوجيك الواحد يلاه يشد الدبلوم ديالو يمشي ديريكتومون يخدم، واخا غير واحد الشهير الواحد يرتاح الواحد. اصلا دابا راه الخدمه ماشي غير كيتخاطفوا على عباد الله، راه ما كايناش كاع. دونك المهم بريف نرجعوا لو كا ديالي. دونك ابري ما ارتاحيت اي تو بقيت كنفكر، قلت غادي نلونسي لو بيزنس ديالي. مي قلبت على شنو كنبغي انا جادور كوزيني، عزيز عليا نطيب ملي كنت صغيره، عزيز عليا نخترع دي غوسات، عزيز عليا ندخل الكوزينه ان فيت
الكونسيبت ديال الكوزينه كان عزيز عليا اي و ان ميم طون وانا كنكبر كتعجبني لا نوريتور لي سان الماكله الصحيه اللي ما ثقيلاش دونك اشنو قلت اجي نجمع هاد لي دو تروك نجمعهم ويعطوني ان كونسيبت ديال انني ندير دي برودوي ا باز دو فلوكون دافوان دونك قلت صافي هذه هي الفكره اللي غندير وباش نرجعوا لامبورطونس ديال انك تختار شي حاجه كتبغيها سي كافيك لو طون كتحاول تاميليورا الا كدير شي حاجه بزز منك كتقول صافي خلينا هكا اوني بيان صافي خلينا كندير واحد الحاجه مزيان صافي اون كونتينيو مي منين كدير شي حاجه كتلانسي شي حاجه ديالك كتبغيها كتبقى تعطي الماكسيموم ديال الطاقه ديالك الماكسيموم ديال التخمام ديال كلشي اي دقيقه كيساي دو لانفيستير في لو بروجي ديالك دونك افيكتيفمون اشنو قلت غادي ندير ليتود ديالي جوغ هادشي كنقول لك راه اليوم حطيت الفكره قدامي بالليل اتوديت لو بيزنس جوغ بالاكسل اي تو الغد ليه مشيت كنقلب على لي فورنيسور اللي يقدروا يفورنيسيوني ساشون كو في الاول بديت دو بوتيت كانتيتي جوغ 100 غرام من هادي 100 غرام من هادي 100 غرام من هادي باسكو فو سافوار كو بزاف ديال لي برودوي باش كنخدم انا اي سون شير بحال البيستاش ديكورتيكي بحال لي نوازيت بحال دونك ما يمكنش نبدا انا من الاول بالكيلويات خصني نبدا بالغرامات دونك افيكتيفمون خديت كنت نهز التليفون ديالي وكنكومباري بين لي فورنيسور هذا بشحال يبيع لي لا ناخذ عنده 100 غرام شحال يبيع لي لا ناخذ 1 كيلو وبقيت غاده بحال هكا في التليفون دخلت بالليل كملت لو طابلو ديالي جي كريي لو كونت انستغرام الغد ليه درت واحد لا فيديو درتها جوغ بحال هكا حطيت التليفون قدامي قلت فوالا انا راه جي مون ديبلوم في ان سي جي اي تو ودابا غندير لونسي لو بروجي ديالي ليدي هو انني ندير دي برودوي ا باز دو فلوكون دافوان اي تو انا كاينه في لا فيل داكادير المهم بقيت كنقدم للناس بحال هكذا لو بروجي ديالي جي بوستي هذا فيديو في لو كونت ديالي بيرسونيل جي بوستي في لو كونت جديد ساشون كي باغي يشوفها حتى واحد باسكو جافي بيرسون الناس بداو كيتفاعلوا مع هذيك لا ستوري ديالي ولاو كيصيفطوها لبعضياتهم كيصيفطوا اي لا جي لي بروميير كوموند باش تعرفوا كيفاش خدمت في الاول كنت كنخدم في الدار جو فوزي جو بريباري لي كوموند ديالي في الدار وكندير لا ليفريزون انا براسي نخرج وكندق على عباد الله في ديروهم راه وصلت لك لا كوموند ديالك اي فوالا دونك سي كوم سا كو سا سباسي هكذا كنت كنخدم في الاول خدمت 6 موا بهذه الطريقه هذه كما قلت لكم كنت بديت ب 5 برودوي تقريبا 5 برودوي لي بول انرجيتيك لي بار انرجيتيك لي مافنز لي كوكيز اي لي غرانولا هادو هما لي 5 برودوي باش بديت دابا تبارك الله جي بلوس دو 20 برودوي دونك بديت بحال هكذا كما قلت لك الناس تفاعلوا معايا كيعطيو لي لي زافي ديالهم وفي هاد لا بروميير بيريود ديال الخدمه جي كومبري كو راه جي في لو بون شوا انني اختاريت اون شوز كي مباسيون تبعت لا باسيون ديالي علاش عرفت بلا زعما درت لو بون شوا حيت كانت الخدمه كتاكل ليا النهار كله ديالي وكان يمكن ليا نكعاون نقول لاش بغيت انا كاع هادشي واش داري هادشي ولكن حيت كنبغي داكشي اللي كندير كنت كنقول سي تري بيان هكا خصني ندابز مع راسي ونحاول نخرج الوقيته لراسي وندير باش نعطيكم ان اكزامبل تيب ديال اون جورني ديالي سي كو كنفيق الصباح مع 7 الصباح كنقاد لي كوموند ديالي كنبقى خدامه حتى الربعه ابارتيغ دو 4:30 كنخرج ندير لي ليفريزون لي ليفريزون دي فوا سا مبرون انورميمون دو طون دي فوا راه ما كندخل حتى ل 9 حتى ل 10 ساشون كو عندي لا سال دو سبور عندي ما سيونس اللي ما كنزقلش دونك خصني ما سال دو سبور عاد ابري الحياه ديالي اليوميه ديال نمشي عند لي بارون با مال دو تروك دونك سيتي دو لونغ جورني كنت كنطيح هكا وتكنيك ولكن كما قلت لك الحاجه اللي كانت مخلياني كنوض يوميا فرحانه ومتحمسه سي كو كنبغي هادشي اللي كندير ابخي دوك لي 6 موا ديال هاد الخدمه بحال هكذا جاتني واحد الفرصه انني يولي عندي تولي عندي اون بوتيك
واحد المحل في المارشي سنترال. انا كنت غير كنسمع من واحد لي بارون ديالي واحد كاين واحد المحل بغا يتكرا. واحد واحد لو بوين باش ما نفوتوش، هو انه لابروش ديالك فاش بديتي، فاش بغيتي تلونسي واحد الحاجه، هي جلستي مع راسك وشفتي انت اش تعجبك، اكزاكتومون. شفتي انت انا هما لي زانتيري كيفاش تخرجي منهم بروجي. اكزاكتومون اكزاكتومون. دابا دير واحد البلان. سي امبورطون، سي امبورطون انك تبع شي حاجه عزيزه عليك، ولا شي خدمه في يديك، شي مهنه كتعرف ليها شي. علاش ما تاكسبلواتيش داكشي اللي كتعرف ديجا وداكشي اللي كتبغي؟ باسكو هادشي ولا يخليك، هذاك هو لو كاربورون ديالي انا بعدا بيرسونيلمون، هذاك هو لو كاربورون ديالي اللي كيخليني نفيق يوميا ونتقاتل مع راسي مالغري لا فاتيغ مالغري. راه شوف، راه حنا ما كنعيشوش اون في روز، راه ولا دي بروبليم اون باراليل، كنعيشوا دي او اي دي با. كنسمعوا الهضره ديال الناس كيقول لك اش بغيتي ديري بداك الشيء، ما عندك ما ديري بداك الشيء، واش انت قريتي 5 سنين درتي لي كلاس بريبا باش في الاخر تخدمي كديري الحلوه. اون ما اونتوندو سا، مي اون ميم طون حيت مامنه بداك الشيء اللي كنديرو، حيت انا كنبغي داك الشيء اللي كندير، تلاحيت وقلت زعما ماشي شغل اللي ما بغاش هادشي اللي كندير الله يعاونو. دونك غير بوغ دير اوسي كو راه ما غتلقاوش الناس اللي كيساندوكم في الاول. زعما الواحد اللي بغى يتلونسا في لونتربرونيا راه با فورسيمون غتلقاو الناس كيساندوكم، با فورسيمون غتلقاو الناس كيقولوا لكم سيروا زعموا داكشي. مي خصكم تكونوا كونفانكو بالبروجي ديالكم وتقولوا بلا راه خصنا زعما نبينوا للناس الاخرين بلا راه هاد لا ديسيجن اللي خدينا راه مزيانه وصائبه. دونك فوالا، مي ما عقلتش شنو كنقول حيت قاطعتيني. انا بقيت نقاطعك يا رجال. هضرتي على لو بوين ديال انك لا بوتي. حليتي المحل. دونك انا نفكرك. جاتني لوبورتونيتي ديال انني نكري واحد المحل في المارشي سنترال ديال لاكادير في لافي نوفال في لو سونتر فيل. دونك قلت اوكي، قلت لهم عافاك بغيت نمشي نشوف المحل دابا، بغيت غير نشوفو زعما ماشي جي با بري دو ديسيجن، بغيت غير نشوفو. دخلت لذاك المحل كان خايب، كان موسخ، كان اللي بغيتو، كان مهجور، كان المهم حالته يرتلى. مي واخا هكذا حسيت شي حاجه لداخل ديالي بلي داك المحل يقدر يولي زوين ويقدر نكون فيه انا. دونك عيطت لراجلي قلت ليه مهدي راه كاين واحد المحل بغيت ندير فيه اوتس. قال لي نسولك واحد لا كيسيون وجاوبيني، واش تي كابابل انك تاخدي هاد لو ريسك؟ قلت ليه وي. الا ما خديتش لو ريسك ما عمرني ما غنعرف واش هذيك كانت اون بون ايدي ولا اون موفيز ايدي. لو فات انني غادي ناخذ محل ما غاديش نشريه، مي غادي يكون عندي دوطخ شارج زايدين. دونك قال لي صافي راه تو ريبوندو. قلت لهم دراري المحل صافي. دونك سي هكذا زعما برمجت عين. المهم خديت لا ديسيجن انني غادي نكري هذاك المحل. وحتى شي واحد ما يقدر في ديك في ديك الساعه بالضبط حتى واحد ما يقدر يقول لي راه خديتي اون تري موفيز ايدي. واش دابا الناس انفيستيسي واش ولا شي واحد يقول لي برافو عليك تا مزيان تا بزاف في باسكو ما يمكنش شي واحد يفتي عليك اشنو يقدر يطرا حيت دو مومون ومازال ما جربتيش. جيسبر كو تو كومبري شنو بغيت نقول. دونك دوك انا في دوك لي 6 موا اللي خدمت فيهم في الدار جاو دي ريفونو، ربحت شويه ديال الفلوس. دونك بهادوك الفلوس حلفت بالله هما اللي باش غادي تقاد لو مارشي، تقاد لا بوتيك ديالي في لو مارشي. دونك ودوك لي طرافو انا اللي درتهم. عاوني بيان سور رجعت داكشي اللي صعيب، حكيت الحيوط، صبغت، حكينا الارض، مونطينا لي موبل، درنا كلشي فريمون بيدينا، ما جبنا حتى شي صنايعي نهائيا، حتى شي صنايعي. دونك صافي حليت لا بوتيك ديالي. كانوا تقريبا 3 سيمين دو طرافو ا فون ساشون كو ان ميم طون كنت كنخدم. دونك كنخدم في الدار كيخصني ندير لي طرافو. دونك داك النهار اللي قلت لك كيبدا من 7 وكيسالي مع 4 مابقاش كيبدا مع 7 وكيسالي مع 4 تي زيد طوال. مي كوم جو تي دي الحمد لله سي كو داك لو كاربورون ديالي وديك لا موتيفاسيون ديالي هي اللي كتخليني نصبر.
كنقول سي با غراف. ماشي مشكل، هادشي كله ديالي والبروجي ديالي، دونك سي كوم ان بتي بيبي، ما يمكنش تخلى عليه، خصك تونتروتونيه وخصك تكبرو وتقادو. دونك فوالا صافي هادشي اللي درت لي طرافو اي تو ساليناهم. اي جوست ابري درنا لوفيرتور. ما كانتش كورونا، دونك كان يمكن لينا نعرضوا على الناس، نسلموا عليهم ونعنقوهم ويجيبوا لنا دي كادو وما كنلبسوش الكمامات، دونك سكي تري بيان. دونك لوفيرتور كانت ان جويي 2019. دونك درت لوفيرتور، جاو الناس فرحوا بيا. شكون هاد الناس اصلا اللي جاو لي كليون ديالي ديال دوك لي 6 موا اللي انترتونيت معاهم دو تري تري بون ريلاسيون. دونك فوالا جاو عندي الناس فرحوا بيا، عطاوني دي كادو وكتقول راه جو بونس كو جي بري اون تري تري بون ايدي، جي بري اون تري بون ديسيجن. لو فات انني فوالا دابا عندي واحد البلاصه ديالي، واحد لو بتي موند ديالي فين يقدر يجيو عندي الناس وياخذوا لي كوموند ديالهم ويجمعوا معايا ويجلسوا معايا ونوفري لهم قهوه. دونك قلت راه سا سانونس تري بيان. مي غيمشيو الناس وغادي تقول ايوا ودابا كي غندير خصني ديشارجي لو لوايي، كتزيد عليك لي شارج ديليكتريسيتي با مال دو تروك اللي كانوا ما كانوش ولاو كاينين. دونك كتقول كيد الله انا غادي نبقى بلا كادونس ديالي كنخدم. غنزيد ملي دخلت لا بوتيك بيان سور ولاو دي برودوي اللي وليت كنحطهم في ديسپونيبل في لا بوتيك، لوبسيون اللي ما كانتش فاش كنت في الدار. دونك جوست ابري فوالا بديت كنخدم ايتو، بقيت خدامه في انستغرام باسكو تقريبا 80% دو مي فونت كيداروا سور انستغرام. الناس كيشوفوا لا ستوري ديالي، كيشوفوا لي بوست ديالي، كيكومونديو اترافير ان ميساج ديريكت وصافي. سي كوم سا كو سا سباسي. الحمد لله لو بروميير موا، لو دوزيام موا، لو تروازيام موا جو مي سوي سونتي ا ليز، عجبني الحال. فوالا الحمد لله دوبوي بقيت في نفس المحل، باقي زوين غزال صافي. دونك فوالا قلت لك في الاول بديت ب 5 برودوي، دابا تقريبا vers les 24-25 produits. J'essaie d'innover, j'essaie de répondre à un maximum de besoins des clients d'Eli. J'essaie d'inventer des trucs qui peut-être ma chef ou mes واحد avant. Voilà, donc alhamdoulilah, ça va très bien. بالك واحد لو بوين، شنو هي لا ديفيرونس اللي لقيتي؟ فازي مشيت للضو نجي s'il te plaît. صافي. Donc, شنو قلتي لي؟ عندنا الديفيرونس اللي لقيتي بين الاونلاين، زعما انك خدامه غير اونلاين، وانك حليتي المحل ديالك. واش ما سمعتش الاول؟ انك خدامه في الاونلاين بوحدو، خدامه بانستغرام، وانك حليتي المحل ديالك ووليتي خرجتي للناس différence اللي لقيتي. la différence c'est que كتولي ديجا كيتزادوا عندك لي برودوي لي ديسپونيبل في لا بوتيك. دونك كتولي او ليو ما تسنى لا كوموند تجي ديال باغ اكزومبل لي غرانولا ولا لي بول انرجيتيك ولا لي باغ انرجيتيك كيوليو ديسپونيبل في لا بوتيك. دونك اوتوماتيكمون اللي جاو لقاهم راه بروبابلمون غياخذهم. دونك كتولي عندك اون اوتر كاتيجوري ديال لي بيرسون اللي كيجيو عندك جوست بور فوار سكيل يا دو ديسپونيبل وكيشريو عندك با لا بين يدوزو اون كوموند. هادو الاولى. الثانيه سكو كيولي عندك الوقت انك تجمع مع الناس الا جاو عندك تفسر ليهم. وانا جادور سا، عزيز عليا لو كونتاكت ديالي مع الناس، عزيز عليا نهضر مع الناس نجمع معاهم نشرح ليهم. زعما ça me dérange absolument pas d'expliquer de réexpliquer plusieurs fois في لا جورني. هادشي ما كيعينيش نهائيا، au contraire. Donc ça, la troisième chose, c'est que alhamdoulilah, le marché فين كاينه انا il est très accessible.
دونك الناس ما كيضربوش الهم فين غنستاسيوني تماك مضيقيتو. كاينين الغرق ديال لي ستاسيون لي باركينغ حدايا، دونك الناس اوتوماتيكمون كيجيو سون بروبليم. اي اوسي وليت كنقيس واحد لي بيرسون اللي ما كاينش عندهم فورسيمون انستغرام، مي عندهم صحابهم اللي عندهم انستغرام اللي كيقول ولا اللي تلاقاو بيا ولا شراو عندي في لا بوتيك، وكيبدا داك لو بوش اوغي كيقول لك راه سير عند واحد البنيته كاينه في المارشي سونطرال، راه عندها واحد لا بوتيك غزاله فنيونه وداكشي، ولا خايبه وما مزياناش وداكشي ما عرفناش حنا اش كيتقال. المهم كيوليو يصيفطوا ليك دوطخ بيرسون، دونك بحال كتولي ديك لا كليونتيل كتزاد واحد شويه. دونك فوالا فوالا. واحد لا كيسيون كاينه هنا. عندك ليسباس ديالك، ماشي بحال باسكو انا لا بوتيك ديالي ما عرفتش اللي جا عندي اللي ما جاش عندي مرحبا به، واللي جا عندي راه غيعرف علاش كنهضر. عندي لا بوتيك مقسومه على جوج، عندي واحد لا بارتي قداميه فيها لي برودوي اكسبوزي، لي كوموند اللي كيتسناو الناس، لي بتي تروك اللي كيقدر زعما سي ليسباس بحال قلتي ليسباس كليون. والداخل كاين لاتوليي فين كنخدم انا، سي مون اسباس ا موا فين كنقدر نخدم، فين كنقدر نوجد لي كوموند ايتو. دونك كيولي عندك ليسباس ديالك ماشي بحال في الدار. في الدار كلشي مخلط، لا كويزين سي لا ميم اللي كتخدم فيها، لا ميم اللي كطيب فيها لدارك. في الدار كاين نيتفليكس، واخا في وي. لا بوتيك حتى هو كاين نيتفليكس، ولكن سي با لا ميم شوز. في الدار عندك ديالك. دغيا تقدر لها، في الدار تقدر دغيا لها. باغ كونطخ في لا بوتيك عندك ان اوبجيكتيف، tu es concentré، ما عندكش شي واحد يجي يدق عليك ولا شي حاجه، دونك tu es vraiment concentré. دونك فوالا دو جو بونس لي ديفيرونس الباينين. فوالا جو بونس هادوما اللي هادشي اللي كاين زعما اسوليني. لو فيت دافوار دي زومبلوي، ما عرفتش عندك دي زومبلوي حاليا ولا شويه انا باقي خدامه؟ ديال راسي. الله. والليفريزون. ليفريزون ماجوريتيرمون كنديرها انا. الا كانوا بيان سور لي كارتي غير حدايا، جوغ المهم حدايا راه كمان بعاد شويه، مي حدا داري ولا حدا لا بوتيك اي كنديرها غراتويتمون. الا كانوا دي ديستانس كبار كنصيفط واحد الدري ليفرور، عندي دو ليفرور كنصيفطهم، مي ماشي ديالي هما، سي دي ليفرور انديبوندون غير كنتعامل معاهم. فوالا. فوالا. وكونسيرت ديك لا بيريود ديال كورونا زعما الوغ لا كيفاش انا سي ديفيرون، سي ديفيرون. انا فاش بدات كورونا اصلا في لاشين وبدات كتنتشر وداكشي، جيتي سور كو غتجي لينا، باسكو فوالا راه باينه كي غتجي وغتصيب تو الموند. اي فاش عطاو داك لو كونفينمون الاولاني فين كان خصني تسد كلشي، جي بانيكي سانسيرمون، جي بانيكي باسكو خفت. علاش؟ باسكو غنخوي بواحد لا ماجوريتي ديال لي بيرسون اللي معولين عليا شاك سيمين شاك دو سيمين شاك موا انهم ياخذوا لي تروك ديالهم عندي، مي اوسي حيت غنجلس وانا جو با اكسبتي لو فيت انني نجلس اون لونغ دوري. ما نقدرش، ما يمكنش، مستحيل. ماشي قضيه لو ماتيريال، ماشي قضيه الفلوس، الدخل ما غيكونش، هو سي فغي الدخل غتحس به ملي ما غيكونش، ولكن لامبورطون سي كو انا جو دوا بوجي، ما نقدرش نجلس. دونك اوتوماتيكمون تخلعت. لو بروميير ريفلكس كو جي او، عيطت لمون بير قلت لي بابا واش كتعرف الشيخ ديال هنا، راه خصني نشوف معاه اسكو سي بوسيبل انا دافوار اون اوتوريزاسيون باش نخرج نخدم، حيت كانوا كيعطيو دوك لي زوتوريزاسيون. دونك مشيت هضرت معاه ايتو، قال لي وي سي بوسيبل تاخدي لوتوريزاسيون. شرحت ليه شنو كندير ايتو، قلت له شوف انا ما غاديش نحل لا بوتيك باش يجيو عندي الناس، باسكو اصلا الناس انتردي عليهم يخرجوا صوف افيك اون اوتو. دونك انا غير نحل باش نخدم في لاتولي ديالي، باش نخدم لي كوموند للناس، و ابري غنشوف انا لو ليفرور ديالي اللي عنده لوتوريزاسيون راه غادي نعيط ليه يبدا يدير لي لي ليفريزون، سينو غنبدا نديرهم انا. ليسونسيال بور موا سي دو بوسي، سي دو ترافاي. دونك فوالا داكشي اللي درت. الحمد لله عطاني لوتوريزاسيون لو لوندومان ديال لو جور الكونفينمون. جو بونس اون سي كونفيني ديمانش، بدا الكونفينمون ديمانش. بريف لندي انا مشيت للخدمه، مي سيتي تري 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 ديفيسيل داكسبتي ان الناس ما كاينينش في الزنقه، كتخرج ما كاين حتى واحد، ما كاينينش لي فواتور قلال، فريمون قلال الناس اللي حالين، سي لي بانك جينيرالمون، سورتو في الطريق ديالي كاينين غير لي بانك.
Donc c'était vraiment difficile psychologiquement. J'étais كتقول علاش اش طاري زعما à chaque fois كيوقفك البوليسي à chaque fois. Donc c'était compliqué في الاول. Mais le premier jour, le deuxième jour, ولفت انني نسد عليا وتنخدم بوحدي لداخل. كنخدم لي كوموند ديال الناس كيف ما قلت لك. نهار قال لي لو ليفرور راه عنده لوتوريزاسيون ديالو وراها ليا، قلت له شوف غنبدا نعيط لك على لافونس، غادي نحط لك لي كوموند هكا مستفين قدام لا بوتيك باش ما يكونش ان كونتاكت معاه. هو غيهز الفلوس غنحطهم في الارض وغادي نديزانفيكتيو كلشي. ايه هكذاك خدمت pendant tous les mois ديال حيت الكونفينمون الاولاني. وي سي فري كان فيه 3 mois جو باس، مي ابخي داكشي كله راه حتى هو بقى كونفينمون باسكو الناس مازال بقاو خايفين ايتو ومني وجبد. دونك فوالا بقيت خدامه بحال هكذا. سي فري كو ديبو الناس تشغلوا بحوايج اخرى من غير الهيلتي، باسكو جاتهم ديك لا بانيك ديال انهم بيتيت الماكله تسالي، لي باتي سالي والروز يسالي في لي غراند سيرفاس. دونك الناس تشتموا باوتر شوز، دونك اوتوماتيكمون لي فونت شويه هبطوا. مي الحمد لله ابخي الناس رجعوا للحياه ديالهم العاديه واخا مالغري تو. اي الحمد لله بعت وشريت فوالا. ce qui était aussi compliqué c'est que les fournisseurs ديالي الاغلبيه ديالهم ما بقاش كيدخل السلعه. علاش؟ باسكو لي فرونتير كانوا تسدوا، كلشي ولا كومبليكي. ولدابا كنقول لكم لدابا ابري دي موا اي دي موا على الكونفينمون الاولاني باقيين حنايا اون تروف اون غراند ديفيكولتي اننا نجيبوا السلعه من ليترونجي. سي devenu hyper compliqué. لا في لومبالاج لا في لا ماتيير بروميير كلشي ولا صعيب، كلشي ولا كيوقف. داكشي اللي كان كيدار في سيمانه ولا كيدار في 3 سمان، ان موا اي دمي. مي ما علينا غير بالصبر وبنلقاو دي زالتيرناتيف. ديما يكون عندنا ان بلان بي، واخا دي فوا سي ديفيسيل يكون عندك ان بلان بي، ولكن سي سكو جي ابري انني ماشي هذا نعول عليه في لومبالاج ويخوي بيا حيت ما عندوش لا ماتيير بروميير. نبقى واقفه نقول اللي جا عندي نقول ليه لا سمح لي ما نقدرش ندير لك لو برودوي باسكو ما عنديش لومبالاج. ما يمكنش غتجري لا بروميير فوا غتقولها لواحد، لا دوزيام فوا غيمشي تجري عليه صافي، حيت هو ما غاديش يهرس راسو معاك باش يفهم دو فيان لو بروبليم. دونك اوتوماتيكمون خص ديما ان بلان بي. بدلت شحال مره لي زومبالاج، بدلت لي زيتيكيت دورون كونفينمون باسكو جي با الشوا. مي الحمد لله كيما قلت لك لي زعما طول لي موا ديال الكونفينمون دازو مزيان. اللي جاني صعيب انا سكو ما بقيتش كنتلاقى مع الناس، ما كنسلمش معاهم، ما كنهضرش معاهم، ما كنجمعش معاهم. سيتي تري ديفيسيل. ما نكذبش عليكم دوزت شحال من نهار في لابوتيك كنبكي باسكو كنت بوحدي ما كاين حتى شي واحد. سيتي تري ديفيسيل بور موا، ولكن الحمد لله هذه هي الحياه. خصنا نتاقلموا مع لي شونجمون. فوالا هادشي اللي كاين. كونسيرنون ذكرتي الماتيير بروميير، واش زعما ما كاينش شي واحد اللي يليفري الماتيير بروميير هنا زعما دوريجين مغرب؟ با كلشي. كاين دي برودوي انا جو بريفيليجي لي برودوي ماروكان. باغ اكزومبل اللوز مغربي كنشريه، مي نوا دو بيكون ما كاينش في المغرب، كيجي من البرازيل حتى مين ندير. الزبيب مغربي كنشريه، الكرامبريز كيجي من لي زيتازوني ما عندي. دونك كاينين بزاف غران بارتي ديال لا ماتيير بروميير اللي كنخدم بها ما كايناش اصلا في المغرب. دونك اوتوماتيكمون كيخصني ديما نجيب دو لا مارشانديز من ليترونجي. اي باش تجي في هاد لا بيريود هادي الصعيبه في الاول كان امبوسيبل. كانوا لي فورنيسور كيقول لك ما نقدرش انا هادشي اللي عندي ديسپونيبل هو اللي كاين. ما الفورنيسور ديالي انا ما عندوش، ما يقدرش يدخل لي السلعه دابا. لي كونتينر مسدودين، لي بور مسدودين، كلشي مسدود. دونك مي افيك لو طون كيما قلت لك ولا عندي ان بلان بي. ما كاينش ان تروك بور تو دير لهاد الساعه اللي هي زعما صافي لونطون باش دوزنا ديك لا كريز الخايبه. كاين دي برودوي ما كاينينش كاع، ما بقاش كيدخلوهم لي فورنيسور، حيت قال لك هادوك باش نجيبوهم تنمرضوا راسنا بلاش. باغ اكزومبل الكرامبريز انا وكان ما خدمتش بهم من 2019. ما كاينينش. يلا هضر معاهم انت. دابا نقول لك لو بروبليم اللي كاين سي كو لي بيستاج ديكورتيكي ما كاينينش فورنيسور ديالهم تقطع في المغرب من غير لما لقيتي عنده شي واحد شي كونتيتي قليله اللي شاط ليه.
مي باش يجيب لك اون غروس كونتيتي ما كاينش. دونك سي لا ديفيكولتي د لا شوز، سي كو لامباكت ديال هذاك الكونفينمون وديال هادشي كله اللي كندوزو عليه، هاد كورونا اون غرو، سي كو حنا باقي جارينو معانا وخصنا نتعايشوا معاه. باسكو هادي جو بونس با كو غتكون هي زعما لا سول بيريود فين غنعيشوا، زعما لا سول بيريود ديفيسيل اللي غنعيشوها في حياتنا. دونك اون في افيك، مي je vais jamais m'arrêter du moment où c'est légal انني نخرج نخدم. je vais sortir bosser صافي، هادشي اللي كاين. واحد لو بوين هنا سكينة قالت لا difficulté de l'entrepreneuriat pour nous les étudiants c'est le financement initial. alors ما عرفتش بشحال alors le financement initial انا j'ai commencé ب 500 درهم، 500 درهم باش بديت، هي اللي شريت بها شويه ديال لافوان، شويه ديال لي فروي سي كيما قلت لك 100 غرام 100 غرام 100 غرام 100 غرام باش بديت. خدمت في الدار، دونك خدمت اوتوماتيكمون بداكشي اللي عندي في الدار، الماء ديال الدار، البوطه اللي عندي في الدار، الفران ديال الدار. دونك سي با ديفيسيل انك انا بعدا تنشجع الناس اللي بغاو يبداو ان بروجي يبداوه صغار. علاش؟ باسكو انت ما كتضمنش ان هذاك البروجي غينجح لك. ماشي كاع لي بروجي كينجحوا وماشي كاع لي بروجي كتضمن انهم ينجحوا. دونك حتى الا ما صدقاتش القضيه غتكون بديتي ب 500 درهم، غتبكي عليها واحد النهار وغادي تقول انيه. مي الا كان شي مبلغ خيالي ما غاديش تبكي، غادي يا اما طيح في بلاصه يا اما غتعقد في الحياه ديالك وعمرك مازال ما غتقرب لونتربرونيا. دونك انا بديت ب 500 درهم و ابري بيان سور راه كتبيع هذوك لي برودوي اللي درتي بداك 500 درهم وتيدخلوا لك شويه. راه حيت في الاول ما كتخسرش على راسك، ماشي غير بعتي واحد الساشي ديال الكوكيز خلي لي 10 دراهم نمشي نشري، ما يمكنش. كتبقى تجمع كتقاد ابري الحمد لله راه كيما قلت لكم بهذوك الفلوس اللي صورت انا في ستيمو راه هما باش درت هذوك لي طرافو. ما كاينينش شي فلوس خياليه ولكن الحمد لله اسي باش قدرت ندير دوك لي زانفستيسمون. فوالا. مي عاوتاني انا كنت حطيت في لا سيتوياسيون ديال انني نبدا ان بروجي زعما من الاول نكون في اون بوتيك امبوسيبل، حيت غتبدا ضروري خصك ان كابيتال انيسيال ديال لي طرافو اي تو اللي امبوسيبل. زعما ماشي امبوسيبل نجيب الفلوس، راه ساهل تجيب الفلوس، ولكن واش غتبغي تلوحهم وتقمر عليهم؟ واش هادشي غينجح؟ الا غينجح مزيان وتبقى ديما انت مزير المهم خصني نرجع داك الكابيتال، المهم خصني نرجع داكشي انيسيال، ولا تبدا صغير وتبقى غادي كتحبو بشويه بشويه حتى توصل لداكشي اللي بغيتي. دونك فوالا بونس مزيان. هاد البوين ديال انه داك البروفيت اللي كنتي تجمعي ما كنتيش تقيسيه كاع. ماشي ما كنتش كنقيسو كاع، ولكن كنت كنقول في راسي حرام نضيع داكشي من دابا. الوغ كتابعني دي شارج كنقول فوالا. وخصك ديما كنت كنقول في الاول راه خصني ندوز ليطاب فين ما كنشريش 100 غرام، حيت 100 غرام كتبقى بلوس شير الا خديتي كيلو. دونك كتقول باش نيكونوميزي خصني نجمع شويه باش نقدر نخلص الفورنيسور بالالاف ديال الدرهم. دونك كتقول خصني نتكالما، خصني نتصنت سورتو او ديبي، بس اي لوجيك اللي صورتي تخسروا، سي اي لوجيك. ايوا تبقى انت ديما تبدا بناقص ولا صفر، سي با لوجيك. دونك فوالا. كونسيرون جات واحد لا كيسيون ديال انه بعدا اشنو هو السبيسياليتي اللي درتي في الماستر في الان سي جي؟ راه قلت لك كوميرس انترناسيونال ماشي كسول. قلتي لي غير لقيتي بلي تيعجبك الكوميرس انترناسيونال ما قلتيش انترناسيونال قلت لك جي مون ماستر ان كوميرس انترناسيونال. اعتذر. واش دابا تركز معنا ولا لا؟ خصنا الاوت. نديرو شي فقره اشاريه. شنو؟ نديرو شي فقره اشاريه. المهم الكيسيون اللي جات هي قالت لك واحد البنت واش لقيتي باللي نفعك زعما داكشي اللي قريتي في لاكتيفيتي ديلي لايف ديالك دابا حاليا؟ لا المهم لا سانسيرمون نو نو، ما عندهم حتى شي علاقه لي دو تروك. مي نفعوني راسي باسكو انا قاريه هادشي اللي كاين زعما. فوالا. peut-être كاينين دي تروك في droit، دي تروك في اللي نافعيني انا كوم ايطون زعما بيرسون، مي با ما نافعينش اوت.
Mais ça n'a rien à voir. Non. فوالا. واحد لا كيسيون جات قال لك واحد المهم سول على فيسبوك ادز، واللي كنت سمعت هو انه ما تخدميش بالادز. الوغ لا. الوغ انا كنامن بواحد الحاجه سميتها لورغانيك. الا غطلو غادي انا قلت لكم بديت من جانفي 2019 ياك. هادي دابا شحال تبارك الله، بزاف ديال الشهورة، عامين وواحد جوج ثلاثة، عامين وربع شهور. دونك آه، غتلقاو في الانستغرام ديالي واحد 6100 بيرسون شي حاجة بحال هكذا ياك. غتقولوا قليل هادشي، الناس كيوصلوا للكاوات والامات وداكشي، الوغ كنتي مازال في 6000. باسكو انا لو بوت ديالي ماشي يكون عندي بزاف ديال البشر اللي بيتيتر ما عندهم حتى شي انتيغي انهم يتابوناو ليا ولا يتبعوا داكشي اللي كنقول، ولا غيشريو عندي، ولا غيبغيو داكشي اللي كندير. ماشي كاع ما بقاوش كاع في الشراء. نقولوا غير واش انا بغيت نفيزي الناس اللي كيبغيو هادشي اللي كنقول، اللي كيبينوا ليا بلا ils sont intéressés par ce que je fais. اما باش يكونوا عندي غير لي شيفر ما عندي ما ندير بهم. دونك الادز هذوك الفلوس غادي نخليهم دوير الزمان بور بلو طار، ما تعرفي يجي شي انفستيسمون اخر. باسكو خصنا نعرفوا واحد الحاجه، راه ماشي كتانفستيسي واحد المره في المحل وكتبقى جالس. كل نهار كيبان لك شي حاجه كتقول مزيان خدمت بهذا الروبو واحد 6 موا، كنحس بيه بدا كيعيا نجيب واحد يعاونو. دونك خصك ديما تكون مستعد انك تانفستيسي واحد شويه، غير واحد شويه. الادز نو ميرسي، ما بغيتش. انا بارك عليا الناس اللي كيبارطاجيو لو كونت ديالي باسكو عجبهم سكو جو في، ولا باسكو عجبتهم ليدي. انا هادشي بارك عليا. وانتم نيت هاد 43 واحد اللي كيشوفوا دابا هنايا، غتمشيو دابا الا عجبكم هادشي اللي كنقول وكتساندوني، غتمشيو تشوفوا الانستغرام ديالي، ولا عجبكم ابوني. خصك دير لهم كوبون كود. واحد لا كيسيون هي ديال فهمتي. فوالا. كاين واحد لو بوين هو انه الا كان عندك بزاف تاع الفانز ولا بزاف الفولورز وكانوا ماشي كاملين انتريسي، يعني ماشي اورغانيك في الاول، انستا ديجا هو في الالغوريثم ديال انستا تيوريه واحد البورسونتاج صغير، شوف دونك يقدر يولي. دابا كاع ما كنهضروا على الالغوريثم ولا مقفر علينا في انستغرام. فريمون فريمون كاينين دي بيريود جو تو برومي الى الكونت ديالي ما تيطلعش كاع، مازال ما كيطلعش كاع، ما كاينش. كيقولوا لي الناس خديجه راه اون نو فوا بلو تي ستوريك لاباس. كنقول لهم لا، راه جو سوي لا، راه غير جو سي با، راه سي كوم سا. لي ستوري ديالي ولا تقسم العدد ديال الناس اللي كيشوفوا لا ستوري ديالي على 10 سي سني بلوس. اي كتقول اش خصني ندير؟ مي سي با غراف. كنقول اللي كيبغيك راه كيقلب عليك، وحنا نتحاربوا مع داك الالغوريثم حتى نلقاو الحل. باسكو سي سا، ما عندنا ما نديرو، اون با الشوا. ما عرفتش بغا منا انستغرام بدل لا فاصون دو جيري لا شوز. اي والله يصاوبوا صافي. واحد لو بوين هو لو ديرني بوين اللي عندنا هو باش تنصحي شي واحد اللي بغى يبدا في نفس الدومين في نفس الاندستري دو ازير، شنو هما لي زيتاب اللي يدوز واحد ان جينيرال، الا عندك شي فكره ومآمن بها وعارف بلا تقدر تانفيستي وقتك كله فيها، غير فونس. بدا صغير، توكل على الله، امن بالمشروع ديالك. ما تخلي حتى شي واحد يقول لك لا راه هادشي تخربيقه، ولا ما عندك ما دير بهادشي، ولا انت قاري، ولا لا انت ما قاريش وغدير هادشي، ولا بعيد على هادشي راه هادشي كيجيب. ما تخلي حتى شي واحد يقولها لك. او كونترير خلي هاد الناس اللي كيقول لك بحال هاد الهضره يزعموك انك تامن انكور بلوس بليدي ديالك. دونك انا هادشي اللي غادي ننصح به الواحد. والواحد الا مشى تبدا المشروع ديالو خصو يكون معقول مع الناس، ما يحاول يغش حتى شي واحد، يكون ترانسبارون، كل زعما يكون ديك شفافيه تامه، زعما التامه ديال بصح. واللي عافاكم اللي بغى يبدا يبيع في انستغرام يدير عافاك لي بري ديال لي برودوي. باسكو انا واحد القضيه انا هذه كتمرضني في الحياه ديالي. ملي كندخل ان كونت زوين وما فيهش لي بري، علاش؟ باس انبوكس، باس ميساج بريفي، علاش؟ كاسكو تو كاش؟ اشنو كتخبي زعما اشنو كتخبي؟
واحد يحط لو بري باش حتى الا دخل شي واحد يشوف لو كونت ديالك، يشوف لي بري، يقول هادي بري مناسبيني، غنشري عند هاد لا بيرسون. هادي بري ما مناسبينيش، ما نقدرش نغامر، ما ندخلش اصلا لداك لو كونت. باش علاش انا خصني نبدا نحرج بنادم ونبدا نجيري واحد العدد كبير ديال لي ميساج اللي فيهم بري سيل فو بلي؟ علاش؟ ويا خويا كتحيد لك واحد 70% ديال الخدمه ديال لا جيستيون في انستغرام على هاد القضيه هادي. حط لي بري ديالك، يدخلوا الناس غيشوفوهم. ويا ترى دي فوا راه كيجيك شي واحد مسكين ما عارفش الانستغرام بروبابلومون، ولا ما عندوش مع داك سوايب هكا ليفت وداكشي، كيجيوك ولكن غير دو ميساج اوليو ما يجيوك الملايين والملايير ديال لي ميساج. دونك هادو هما النصائح اللي غنعطي لواحد ويكون تيحط دو كونتوني يوميا، واخا افيك هاد الالغوريثم هذا دو ريان دو تو، باش ما نقولش واحد الكلمه اخرى. مكرفس علينا مزيان، سورتو لي بيزنس مكرفس علينا مزيان صراحه. ميم لي كونت ميم مون كونت بيرسونيل ولا الالغوريثم ديالو زعما مزمر. دونك مي سي با غاف، حنا نتقاتلوا و تيفرج عنا الله. هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. شكرا لا خديجه. واحد لا ديرنيير كيسيون هي واش ما مولاش تحلي عندنا في مراكش؟ والله ما كرهت اخويا، والله ما كرهت. انا مراكش خصك تعرف بالله سي لا ميور فيل اللي كتجيني في المغرب، موراها كاينه صويره. دونك مراكش سي احسن مدينه عندي، كنموت عليها وبقى فيها الحال بزاف. من قالوا لي بالله في لا كريز كلات العصا وكلاو الناس العصا، والبيزنس كاين دي بيزنس دو اي تو. فريمون ما بغيتش نوصلها حتى تولي مراكش اللي كنعرف. ما بغيتش توسخ ليماج ديالي، ليماج ديال مراكش ليا. دونك ما كرهتش ان شاء الله حتى حاجه ما بعيده. دابا في هذا بيريود هادي خص الواحد يتكالما، ما يمشيش ينفستيسي في شي حوايج اللي ما عارفش. لو مارشي دابا الي اون بلين فلوكتواسيون اي تو. دونك كالموس كابايلوس حتى نشوفوا اشنو غتجيب الوقت. ان شاء الله بوركوا با جي با مال دو بيرسون اللي بغاو يديروا معايا دي تروك في مراكش. ان شاء الله هادشي اللي غنقول لك. ان توكا راه جو في لا ليفريزون بارتو او ماروك. دونك فوالا، اللي محتاج شي حاجه مرحبا والف مرحبا. يا جي عندنا زعما جي الاكل مرحبا. لا لا، تصيفطوا لنا. واحد لو بوين هو زعما الماكله كيفاش تديروا لها زعما باش تبقاو محافظين عليها واخا ليفريزون؟ كاينين دي برودوي اللي كيتكونسيرفاو مزيان سون بروبليم، وكاين دي برودوي اللي ما كيسافروش. دو توت فاصون انا الناس ملي كيصيفطوا لي كيقول لي ان راه من مدينه اخرى حوليه، كنزيفط لهم واحد لا ليست ديال لي برودوي اللي كيتكونسيرفاو زعما سون بروبليم. لا عندي واحد لا كيسيون سيل تو بلي، عفاك قريتها هنايا ديال امينه. تو تروف كومون لو مارشي داكادير؟ جون انطون. داكوغ دونك مارشي داكادير، المهم خصنا نهضروا على المارشي سنترال ديال لا في نوفيل، باسكو الناس كاينين اللي يتلفوا ليهم هما وديال تاع البرشت. انا كاينه في لا في نوفيل اللي حدا لا فالي دي زوازو. هذاك لو مارشي il est très bien. ما عرفتش واش مشكل من عندي ولا. آه. اصبروا معنا. اللايف راه غادي يتسجل. تيست راه تنصيفط انفايت. الو وي اه سمحوا لي، جو سي با سكي سي باسي، واش انت ولا انا؟ المهم دونك قلت لك اش كنت كنقول لك هادو بلا بالتراجم. دونك المارشي سنترال هو اللي تري بيان. عنده زعما الناس زوينين اللي كيجيو ليه اي تو، جا في لو سونتر. غير هو بحال قلتي مهمل. خصو واحد شويه ديال الترميم، خصو شويه ديال الزاز اي تو. مي هو الي تري بيان، باسكو تعرفوا بلا لي بوشي اللي كاينين فيه هما احسن جزاره كاينين في اكادير، باغمي احسن الجزاره اللي كاين في اكادير. هو افون كانوا فيه دي كونسيبت خياليين شحال هادي، مي افيك لو طون مع تدهورات القضيه اي تو
ما بقاوش فيه بزاف ديال لي كوميرس. كاينين اوسي لي فلوريست، صحاب الورد اكسيلون، ils sont géniaux. دونك بتي بتي تتقاد القضيه. ودايوغ راه كاين واحد لو بروجي ديال انه غيعاود يترمم وغيعاود يتقاد، وان شاء الله اون اسبير انه يولي زوين وبوغوس وتجي ليه لاله امينه. فوالا. الوغ كنظن انه اذا ما كانت حتى كيسيون واحده اخرى، شكرا خديجه على الوقت ديالك. بليزير، شكرا و بزاف ليك حتى نتايا. سيتي واحد لو لايف زوين خفيف على القلب بحال المراكشيين، خفاف على القلب كنبغيهم. دونك بوكو ميرسي لكم كاملين. وصافي مشكل من عندي بدي، سمحوا لي انا المشكل فيا، صافي سمحتوا لي وشكرا. دونك فوالا ميرسي بوكو، ميرسي لكم كاملين وفوالا هادشي اللي كاين. شكرا وبسلامه، نتلاقاو ان شاء الله دابا، نجيو ان شاء مرحبا الله نديرو عليكم شي رحله ان جماعيه. شاء الله، مرحبا بكم. سلامة، باي باي.